السيارة اندعمت من ورا المواشي. ها شوف عمي، لا مدير بيت شط العرب، يعني خلفتهم الك حصة بيهن، خلفتهم شنو الموضوع؟ هاي هسه كل ساعة عبرن قبال سيارة، خلفتهم اذا الك حصة بيهن هم قل لنا يا عابرات يا سيارة. النوب كل ما جاي يتكاثرن. هاك شوف شوف هاي قبال السيارات تعبرن، صديق كذي وخلفتهم وين عايشين؟ هاك يوقف السيارة من وراهن. شوف اي واحد متعدي يضرب له سيارة، شنو الموضوع؟ اذا لك حصة بيهن قل لنا عمي، حتى بعد ما نسوي شيء ولا نناشد، لان 1000 مرة نناشد وماكو حل. ها شوف تعبر الشارع ولا كأنه ما اكو سيارات. تفضل تفضل. ترى اعطيك الصفحة الثانية، هي هاي العايزه بعد. استغفر الله، لا اله الا الله. هاي الشارع متروس، هاي شوف. خاف تمشي بصفها وتطقك هم هذا.